السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ورشة أبو تحسين التميمي الهندسية، عندنا تحرير عقل أوبترا D9 K0138 هالقد أوبترا 4R. هسه راح نطلع البنج ماله والبوت حتى نشوف طريقة اللحام مالته والتوصيلات مالته. فتحنا الكيتاج. نجي للبوت اودر، boot loader العفو، ST10 FX. ونجي هنا للخانة الثانية نطلع ال D4 42 دايو. هسه راح نوصل له ونشوفه. هسه نجي على الدايو سيمنز دايو 42، نعطيها clock، نعطيها OK. نروح نشوف هسه ال boot مالتها، ال boot مالتها نعطيها هير فوق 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 الثاني. يلا هسه هذا طالنا العقل والخريطة مالت العقل. هاي العقل مالنا تحسين طلع العقل هذا. او نعطيها مجال. هاي العقل نفسه، نجيب الخريطة مال العقل، هاي نفس الخريطة مال هاي العقل نفسها بالضبط. هذا نفس هاي العقل بالضبط، هذا نفسه. فنعطينا البنج ماله هنا بهالمكان. اصعد هسه اول واحد هاي الحمراء نعطيه، اصعد لي فوق الاخير. انا طريقة الربط ماله نلحم رقم 6 هنا، 1 2 3 4 5 6، ونستخدم الفيشة. اصعد بعد، اصعد اصعد. هاي الفيشة هنا اعطانا العقل وين مربوط بهذني موجودات 30 و29 و56 و28، وذاك الكبر probe gray هذا اللي لحمناه هنا ال boot الجواني. هسه راح نكمل ونشوف نسوي له read و write. هسه راح نسوي read، اوقف خلينا نحط كهرباء بيها. هسه راد من عندنا power، هسه نسوي له read، نسوي له read راح يقرا هسه هو العقل كله. من يقرا يكمل. هاي قبالنا العقل وهذا ال boot كامل والبنج مالنا كله كامل. وانتاني خلص قراءة حتى نسوي له read العفو write. عندنا ملفات حرة هنا ننزل هي، هاي عندنا هاي ملفات كاملة محررة كاملة ننزل عليها. هسه بدنا عندنا قراءة الملف، قريناها هسه الملف جاي يقرأ هسه الملف، شوف اخبارك. وبعدين يخلص، من يخلص انه بنسوي له write، ننزل له هذا الملف الحر. عندنا ملف حر هنا وعندنا هم ملفات حرة هنا الحاسبة، ننزل له ملف حر كامل يتحرر العقل ويصير تمام OK. هاي طريقة القراءة والكتابة وتحرير العقل. خلص القراءة، طلب من عندنا نسيف الملف، نكتبه بأي اسم، كتبه باسم ابو فرح اوبترا 2، ابو فرح اوبترا 2 على ال desktop ابو فرح، يعني هو العقل مال ابو فرح الرجل، ابو فرح اوبترا 2. بس اكتب الرقم مال العقل ماله، الرقم مال العقل، رقم العقل هذا، رقم العقل، رقم العقل على الطبق. كتبنا رقم العقل مسحة D9. صارت مغلوب D9. هسه D9 راح نسيف على اليمن على ال desktop. يلا نعطيه save على ال desktop. راح يجينا على ال desktop، نعطيه okay، انتهى. اجانا هنا على ال desktop هنا فوق، خلاص نجح التسييف ماله. هسه راح ناخذ هذا الملف او بترا الاخير، هذا الملف هذا تحسين. لا لا، هذا لا لا، انت right، يطلب من عندك على ال desktop الملف هذا. يصعد على ال desktop، يصعد يصعد، بعد بعد بعد، بالاخير ملفات حرة، بعد بعد، روح بعد بعد بعد. هذا B4 خليجي حر، راح يصير انت open. هسه من كيف اقرا؟ هسه راح يقرا، يكمل، من يخلص قراءة تحرر العقل. هذا نزلنا له هسه ملف حر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.